50 سنة. النظام الجزائري صنع البوليساريو سنة 1973. ملايير الدولارات صرفت في الموضوع هذا، مراهنة يعني على صورة الجزائر، على أنه هذا هو أكبر ملف بالنسبة للنظام الجزائري دبلوماسيا. اليوم الخسارة بعد الخسارة، الصفعة تلو الأخرى. لهذا النظام الجزائري دخل في هذا الحالة الكارثية. Pourrait pousser le pays à une réaction militaire. ممكن أن يجر الجزائر إلى رد عسكري أو إلى مناورة عسكرية أو إلى رد فعل عسكري. وهذا انا دائما اللي كنت نقول لكم عليه لما عطيت لكم الصورة هذيك تاع مثلا يعني الديك ولا تاع الكبش لما ذبحوا، والحالة من التخبط هذيك اللي ممكن انها تسبب بعض الاشكاليات. لهذا النظام الجزائري سرطان شمال افريقيا، هو بالضرورة ليس لانه النظام الجزائري.